ودوكا قال لك روح جماعته كاع يتيك باش يديروا ال signal. انتم راكم عباد ديروا ال signal، انا عندي روبو تسمى نبعث لك 10,000 الف signal في الثانية direct par seconde. والله يا خويا. ومن بعدك نبعثه لك مدوا عباد سميه لي انا في ال groupe تاع التليجرام، مدوا لهم ولا حبوا يكملوا في اللعب هذا يكملوا في اللعب، حبوا يحبسوا اللهم بارك. نستعملوا هذا ال bot سميوه لي هذوك اللي يسبوا في الاسلام وقاعد، فاهم كيفاش؟ شغل نطيروا لهم les comptes، mais ما نديروش على خاوتنا بصح، ولا حبوا يدوه راك تعرف كيفاش. كيف تبعت؟ تقدر تبعثوا لنا ال bot هذايا؟ هذا ساهل بصح في ال PC ديروا les proxys وقاعيتيك وما تحقش ما باليكم، هو يسينيالي وحده. يا خويا ها ها، باش نقول لك.